السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في القناة ديالي. فرحانة بزاف أنني كنزيد نقدم دوطخ فيديو. فرحانة بزاف بالدعم ديال كاع الناس اللي تيدعموني. عارفة أنا بأنني داخلة في اليوتيوب بواحد المحتوى اللي هو يعني ماشي محتوى ترفيهي أو هذا، يعني ديال القراية، يعني صعيب باش أنه الواحد ينجح فيه، ولكن نشوفو كأن كاين تفاعل الحمد لله. كاين دي زابوني كيتزادوا نهار بعد نهار، هادشي انا تيفرحني فريمون. انا ما كنتش كنتصور ان في ظرف شهر انني غنوصل ل 180 ابوني فريمون. من الناس يعني كاين اللي غادي يشوفها شي حاجه صغيره، ولكن انا في عيني انا كبيره بزاف، وفرحتي كتزيد اللي انني الهدف ديالي انني نعطي ونقري هادشي اللي قريت انا براسي واللي باغا كنقراه بطريقه بسيطه، او غير نعطي داكشي اللي انا فهمته للناس. الا عطيت انا وعطى الاخر وعطى الاخر، ان شاء الله غادي نتجاوزوا هاد المشكله ديال الجامعه لي ماتيغ ديالها ولي موديول ديالها تيخلعوا. نبداو على بركه الله، طولت في الهضره. يلا نبداو على بركه الله. سوا لي دو ايزومير بي et سي، هاد لي دو ايزومير غادي نعطيو لا نومونكلاتور ديالهم في لا بروميير كيسيون. المهم هاد لا كيسيون بحال فيه دو بارتي. لا دوزيام نقول هاديك هاديك باي بريسيزي لا ريلاسيون ديزوميري كي اكزيست انتر او. alors كاين 3 تيب ديزوميري. كاين ايزوميري دو شين، ايزوميري دو بوزيسيون، ايزوميري دو فونكسيون. تنظن غتكونوا لاحظتوا ان نوع د الايزوميري هادي. Alors, la deuxième question, identifiez l'isomérie qui représente une activité optique, justifiez votre réponse. يعني la achiral, واش achiral, واش li achiral ou la chiral. D'accord. La troisième question, présentez en projective toutes les stéréosomères de C et déterminez leur configuration. انا غنقول لكم واحد الحويجات شي بعض المرات في لي كيسيون كيكون جواب داكشي علاش تبقاو تقراو لي كيسيون من الاول حتى للتالي. باغ اكزومبل هنا قال لك ريبريزونتي اون بروجيكتيف توت لي ستيريوزومير دو سي. شنو كيعني هذا؟ الا رجعنا للسؤال اللي قبل منه قال لك ايدونتيفيي لي زومير كي ريبريزونت ان اكتيفيتي اوبتيك. ستادير كوا يقدر يعني هذا تلميح بان ليزوميري سي هو كي بريزونت ان اكتيفيتي اوبتيك. هذه غير كملاحظه، غير باش تبقاو تنتبهوا في لي زيكزامان تقراو الاسئله كاملين. هذه غير ملاحظه، اما بيان سور خصنا نكونوا فاهمين، غير باش نبقاو ننتبهوا لي كيسيون راه كيكونوا فيهم لا ريبونس. الوغ بالنسبه لا نومونكلاتور باينه بزاف. 3 امينو، 2 ميثيل بنت، 2 انال. 3 امينو كنضحك معاكم. 3 امينو، 2 ميثيل بنت، 3 انال. كنلاحظوا شنو اللي كيتبدل؟ تتبدل لا بوزيسيون ديال لا دوبل ليازون 2 و 3. دونك شنو يكون لو تيب ديزوميري؟ يعني سهله هادي. لو تيب ديزوميري غيكون دو بوزيسيون. type d'isomérie de position. Alors, identifier les isomériques qui représentent une activité optique. غادي نرجعكم لا كيراليتي، يكون درتها في واحد لا فيديو وماشي مشكل، غادي نعاود نذكر بها في هاد لا فيديو باش تفهموا اكثر. لا عقلتو في الفيديو السابق قلت لكم type de composé optiquement actif وعطيتكم لو كا دو كومبوزي كربون اسيمتريك. شنو هو هذا لو كربون اسيمتريك؟ هو اللي عنده 4 سبستيتيون ديفيرون. غنمشيو نشوفوا شكون اللي عنده 4 سبستيتيون ديفيرون. سمحوا لي بعدا هنا واحد الهاش لقيتها ناقصه، واحد الهيدروجين هنا لقيته ناقص، سمحوا لي بزاف. ماشي مشكل. دابا قالك شكون اللي عنده 4 سبستيتيون ديفيرون. حنا غادي نلاحظوا في بي الكربون واحد يكون عنده 4 سبستيتيون ديفيرون. كنظن راه بانت لكم انها سي هي اللي عندها سي اش او، عندها هيدروجين حتى هو كيتحسب سبستيتيون قابط فيها، عندها سي اش 3. باغ كونطخ هنا لا، ما عندنا حتى شي كربون، ما عندناش كربون اسيمتري. دونك سي présente
un carbone asymétrique et ne possède aucun plan de symétrie, donc il est chiral. Par conséquent, elle est optiquement active. ندوزو la question 3. alors هاد لا بارتي بدات انا بغيت نكتبها حداكم باش ما يكون عندكم فيها حتى شي مشكل دوغينافون. شنو عندنا هنايا؟ عندنا هنايا ساج 3، عندنا هنايا اش. شنو كيعني؟ يعني دايره فحال هكا. داكوغ. بالنسبه لهاد السي هادي شنو فيها؟ شنو في هاد السي هادي؟ نسيت ما كتبتش لي سبستيتيون بعدا هنايا. هاد السي فيها ان اش 2. منديوش على الفريتات حيت درت بزاف د المحاولات غلطت قطعت الوراق منديوش عليهم صحابكم توصلوا ولا شي حاجه. المهم ما عليناش. ان اش 2 هنا كاين ان اش 2 وهنا كاين هنا كاين ساج 3. ما كتبتش لي سبستيتيون داكشي علاش شفت راسي داكشي ماشي هو داك. الوغ كاين هنايا ان اش 2 ياك. هنا كاين لو كربون اسيمتري اللي هو سي. كيفاش شنو قلنا على هذا الشكل؟ هنا كيكون بيان سور الهيدروجين اون افون لانه قالك دير لي يعني قالك دير لي لا بروجيكسيون ديالهم، يعني ما حددش، ما قالك لا ار لا اس لا زد لا حتى شي حاجه، يعني انت رسم وشوف فاش طيح. ولكن كاين دوطخ زيكزامان تاع هذا راه اكزامان، كاين دوطخ زيكزامان كيحدد لك، كيقول لك عطيني زد اس مثلا، كيكون داك الكربون اسيمتري كدير له الاس ديالو داكشي. الوغ هنايا عندنا شنو هذه لا كونفيغوراسيون ديال هذا؟ باينه بانها ار. علاش؟ الوغ غادي يكون هذا هو واحد سي اش او لا الجيد هو الاول، مورا غادي يجينا هذا حيت فيه الدوبل ليزون بلو بريوريتير، مورا غادي يجينا هذا، مورا غادي يجينا هذا على اساس ما عندوش سميه، هذا سميتو الميثيل. والكاتريام هو الهيدروجين. الوغ كنعرفوا بان ار دايره فحال هكا و اس دايره فحال هكا. الوغ شنو كيجينا واحد جوج ثلاثة أربعة. علاش كنديرو يعني هذا كيكون يعني ملي كنشوفو يعني دابا غير حيت هنا راسمين في البلان ديال الورقه، اما ملي كنشوفوها في لابو يعني راه كتكون هادي جايه اللور بصح، يعني اللور، وهادي جايه هكا طالعه لقدام. هاد دابا سالينا مع هاد لا كونفيغوراسيون قلنا بانها ار، غنشوفو هذا واش زد ولا او. عندنا ان اش 2، عندنا ساج 3، عندنا هنايا الاش وعندنا هنايا الكربون، يعني جايين يعني اكيليبري هنا هذا يعني هنا جاينا ان اش 2 هنا ساج 3 وهنا عاوتاني جاينا الاش وهنا جاينا كربون. انا هادشي علاش كيدل كاين دو بوسيبيليتي، اما زد اما او. الا كانوا هنا فحال فحال وهنا فحال فحال غادي تكون زد. الا كان هنا ان هاش 2 وهنايا ساج 3 وهنا اش، يعني اش و ان هاش 2 يعني غادي تكون او. الوغ هنا شنو غادي تكون عندنا؟ زد. فريمون دابا ملي كندير الكور والدرس تنبقى نفكر بزاف د المرات قبل ما نجاوب حيتاش ما دايراش الكور. زعما كنت نتمنى كون بديت هذا اليوتيوب من شحال هادي ماشي عاد دابا، ولكن ان شاء الله في لا دوزيام سيمستر غادي نبدا ان شاء الله لو كور من ا جوسكا زد باذن الله. نكمل لي زوطخ هذا ولكن ما غنكتبهمش حداكم، نكونكم واجدين باش ما نزيدوش نضيعوا الوقت. انا عطيتكم دابا لا ميثود، اصلا الفيديو راه طوال. بون هادو هما كاع لي بروجيكسيون اللي عندنا. دابا وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى لكم التوفيق، الله يوفقنا اجمعين. السلام عليكم.